Salam alaikum wa rahmatullah, marhaban fi Doros Sabah. Dans cet épisode, on va voir troisième chapitre, le processus de management ou de gestion. Donc voilà, le processus de management ou bien de gestion, c'est un très important. تفهموا معايا le processus là. Ça l'ensemble des étapes غادي نشوفوها maintenant. Donc voilà. La gestion suit un processus appelé PODC. Planification P. Planification O. Organisation D. Direction C. Contrôle. Donc voilà. كندير واحد la planification, c'est-à-dire qu'on planifie, c'est-à-dire انني كنخطط pour l'entreprise. انا كماناجر كندير واحد التخطيط اللي مازال ما شافش الفيديو ديال الماناجر يشوفوا الاول عادي يتبع معايا نصيحه. دونك فوالا غنمشيو البلاي ليست، غتلقاو بلاي ليست خاصه في لاشين ديالنا دروس مصباح اللي هي سميتها الماناجمنت اس 2. دونك فوالا شوفوا الفيديوهات بالترتيب داكشي مرتبط. ابخي من البلانيفيكاسيون بعد ما كنخطط لونتربريز لونغ تيرم كيكون واحد غنشوفوها وغنفصلوا فيها دابا شويه. كندير لورغانيزاسيون، c'est-à-dire كننظم وسط l'entreprise, كنورغانيزي l'entreprise, donc كنورغانيزي l'équipe etc. غادي نفصلوا في هاد البوان سي تري امبورطون. ابري كندير ديريكسيون، c'est-à-dire كنموني، كندير واحد ديريكسيون ليكيب، كنوجه ليكيب. ابري على فان كندير الكونترول، كندير واحد المراقبه كنكونترولي على فان باش يكون عندي داكشي سي اورغانيزي. دونك فوالا هادشي كل حاجه مرتبطه ببعضياتها وحاجه كتبع حاجه. بلانيفيكاسيون كنبلانيفي، اورغانيزاسيون كنورغانيزي، ديريكسيون كنموني، و على فان كنكونترولي كونترول. فوالا la planification. La planification est un processus systématique. هي واحد البروسيس سيستيماتيك، c'est-à-dire عنده وجهين. et continue de préparation de l'avenir. كنبريباري كيكون مستمر، كندير واحد البريباراسيون لافونير c'est-à-dire الفيتور ديال لونتربريز. كنبدا كنخطط لونتربريز يعني اشنو خاصني في المدى البعيد، ماشي كنبقى غادي غير الياتوار عشوائي. دونك فوالا سي une réflexion sur le، كتكون واحد الريفليكسيون sur le quoi faire et le comment faire. كنبدا نقول بالنسبه للونتربريز quoi faire، شنو خاصني ندير في الفيتور، وملي كنعرف شنو خاصني ندير كوا فير ابري كتجي كومون فير، كيفاش غادي ندير. ملي كنعرف شنو خاصني ندير كيفاش غادي ندير حتى غادي نوصل لداك لي زوبجيكتيف اللي كيكونوا استراتيجيك ديال الماناجمنت، استراتيجي ا لونغ تيرم. هذه هي البلانيفيكاسيون. Il consiste à déterminer les grandes orientations qui permettront à l'entreprise d'atteindre les objectifs qu'il s'est fixés. Donc la planification ديتيرمين ليا واحد لي غروند اورينتاسيون، واحد التوجيهات اللي هما كبار، يعني اللي كيسمحوا ليا لونتربريز بانني نرياليزي دوك لي زوبجيكتيف اللي فيكسيت في الاول. دونك فوالا جيسبر يكون كلير. اون دوطخ تيرم، يعني بمعنى اخر autrement dit la planification permet d'identifier les objectifs à atteindre. La planification هي اللي كتعرف ليا هذوك لي زوبجيكتيف اللي خاصني انايا نوصل ليهم. دونك هذه هي البلانيفيكاسيون. On vue de faire évoluer une situation en déterminant les moyens à mettre en œuvre. Donc voilà. هذه البلانيفيكاسيون هي كتخليني ندير واحد ايفالياسيون ديال هذيك السيتياسيون ديال لونتربريز، كندير واحد التقييم لونتربريز بور لو فيتور. يعني كندير واحد تقييم بالنسبه للونتربريز بالنسبه للفيتور كيف ما قلت. اون ديتيرمين لي مويان، يعني كنحدد واحد لي مويان اللي كيسمحوا لي انني ندير واحد لوبجيكتيف اللي يكون لوبجيكتيف فينال pour l'entreprise en articulant dans l'autodiférent intervention qui consiste les étapes vers les objectifs généraux. Donc voilà, هادشي كيخليني انني نجيري لو طون وندير واحد لي انترفونسيون اللي هما فيهم واحد لي زيتاب اللي كيكونوا
هاد لي زيتاب اللي كيكونوا الهدف ديالهم هو واحد لوبجيكتيف جينيرال يعني واحد الهدف عام. دونك فوالا. Après, la planification repose généralement sur un triple effort que l'on peut résumer ainsi. Donc voilà, la planification كتبازا على واحد triple effort واحد 3 choses. يعني هاد triple effort واحد 3 المهام اللي هي مهمة c'est très important. Premier effort اللي هو une capacité à anticiper. خاص الماناجر تكون عنده واحد الكاباسيتي انتيسيبي، خاصني تكون عنده واحد القدره ديال انني نتوقع، ندير واحد بريفيزيون لو فيتور، واحد التوقع بالنسبه للفيتور، بالنسبه للمستقبل ديال لونتربريز ديالنا. il s'agit avant tout de prévoir l'avenir، يعني c'est-à-dire انني كندير واحد الرؤيه قبليه، prévoir l'avenir، كندير واحد الرؤيه قبليه للفيتور. après une capacité d'action، واحد الكاباسيتي يكون عندي واحد القدره ديال انني نفعل، كاباسيتي دو فير، c'est-à-dire انني نفيكسي لوبجيكتيف وندير واحد استراتيجي دو رياليزاسيون، ندير واحد استراتيجي بانني نحقق هذا لوبجيكتيف اللي فيكسيت. وابري الموين افيكتي. troisième chose اللي هو une capacité de changement، تكون واحد الكاباسيتي، واحد القدره على التغير. donc voilà, changement quoi, changement des ressources, des métiers, de l'organisation. donc نقدر نشونجي لي ريسورس ديالي، c'est-à-dire les ressources humaines، les ressources humaines، الموارد البشريه اللي عندي في لونتربريز، les ressources financières، الموارد الماليه اللي عندي في لونتربريز، وكذلك لي ressources matérielles ou bien immatérielles، يعني الموارد الماديه، باغ اكزومبل الماتيير بروميير، ستوك اكسيتيرا. نقدر يعني نشونجي في هذا الشيء، نشونجي حتى مثلا شي سالاري مابقاش باغي يبقى خدام، اي حاجه يعني يقدر يوقع عندي شي مشكل، نكون عندي الكاباسيتي، ان كاباسيتي دو شونجمون. وحتى لي ميتي يعني المهام، وحتى لورغانيزاسيون يعني التنظيم، نقدر نلعب بالتنظيم كيف ما بغيت، يعني تكون عندي الكاباسيتي دو شونجمون. هذا هو البلانيفيكاسيون. دونك فوالا. il y a 3 attitudes différentes à l'égard du futur، يعني عندي واحد 3 choses اللي هما يعني الفيتور. شنو هما لي كونسيرن فيتور؟ هو atteindre et voir، نكون يعني صدق هنا خاصه واحد الاي باردون، atteindre et voir، ندير واحد، تكون عندي واحد الرؤيه، وابري تكون عندي بريفوار، واحد الرؤيه قبليه، اي بريباري، غادي نبدا نبريباري داكشي اللي باغي ندير، et faire arriver، وندير داكشي باش نوصل ليه. Ainsi, l'approche en termes de planification vise à s'efforcer de maîtriser le futur. Donc la planification خاصني نميتريزي داك الفيتور ديال، ندير واحد ليفور باش انني نميتريزي داك الفيتور ديال لونتربريز، يكون غادي عندي داك الشيء محكم، ويعني ما غاديش بعشوائيه. لونتربريز غادي في واحد التوجه اللي هو محكم، وغادي في واحد الهدف اللي هو كتحقق ارباح، غادي واحد الهدف لانك دير واحد البون برودكتيفيتي، يعني واحد الانتاجيه اللي مزيانه. صافي ملي كنكون ندوي على البرودكتيفيتي، شنو هي الانتاجيه؟ واش كتعني البرودكتيفيتي؟ داخله فيها الكاليتي وداخله فيها الكونتيتي او ميم طون. ملي ندوي على البرودكتيفيتي الانتاجيه، داخله فيها الكاليتي يعني الجوده، وداخله فيها الكونتيتي يعني الكميه. تكون عندي واحد بون كاليتي او بون كونتيتي، ما تكونش عندي موفيز كاليتي. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنا. La planification est alors assimilée à la conception d'un futur souhaité et des moyens pour y parvenir. Donc voilà, la planification هي واحد الكونسيبسيون اللي هو كنتمناو يكون في الفيتور. Donc voilà, le processus de planification se décompose en 4 étapes. Diagnostic de l'entreprise. خاص كندير واحد diagnostic de l'entreprise. هنا ركزوا معايا مزيان، هاد البارتي ديال بلانيفيكاسيون، هاد البي راها واخده واحد يعني واحد البارتي اللي كبيره وهي اللي مهمه، ولكن حتى الاخرين دوك الطوال الاخرين حتى هما مهمين. دونك فوالا في الاخر غندير واحد الريزومي. دونك ركزوا معايا، دياغنوستيك دو لونتربريز سيتادير كندير واحد لاناليز ديال لونتربريز، كندير واحد التحليل بالنسبه للمقاوله. c'est-à-dire le but est d'analyser les menaces et les opportunités de l'environnement et de déterminer les forces et les faiblesses de l'entreprise. Les objectifs généraux peuvent alors être fixés. Donc voilà, le diagnostic de l'entreprise, كيف ما قريتو في S1 l'environnement ديال l'entreprise. كاين l'environnement, le macro-environnement, le micro-environnement، وشفتو
يعني c'est-à-dire l'environnement l'entourage ديال l'entreprise يعني المحيط البيئه ديال l'entreprise فين كاينه. دونك فوالا اللي ملي كتولي كدوي على l'environnement الميكرو انفيرونمون اللي هو وسط l'entreprise شنو كتعيش وسط l'entreprise. الماكرو انفيرونمون لي كونكيرونس المنافسين ديال l'entreprise المارشي لي فورنيسور اكسيتيرا. دونك فوالا دونك هنا ملي كان اناليزي اشنو كان اناليز لو بيت انني هادي غادي تلقاوها في الماركتين. دونك فوالا هي لاناليز ديال واحد الماتريس اللي كتسمى ماتريس دو سووت. الماتريس دو سووت هي اللي كان اناليزي لي موناس يعني لي موناس تاع هما لي فيبليس يعني هذوك نقاط الضعف لي بوين دو فيبليس يعني نقاط الضعف ديال لونتربريز اي لي زوبورتونيتي ستادير لي فورس ديال لونتربريز يعني هذوك النقاط القوه ديال لونتربريز عندنا ستادير لي زافونتاج ديال لونتربريز اللي كنوضوا على لي زوبورتونيتي. دونك فوالا نقاط الضعف هما لي موناس. دونك فوالا هنا باش تركزوا معايا مزيان هناك يعني كناناليزي يعني شنو النقص اللي عندي ملي كنقول لي موناس يعني كناناليزي النقص اللي عندي في لونتربريز شنو المشاكل اللي كتواجهها لونتربريز عندي فاش عندي النقص يعني واحد البرودوي مثلا ما كيتباعش عندي مزيان على السبب علاش ما كيتباعش مزيان. دونك ارا نقلب على هاد اللي كناناليزي يعني كنقلب على نقاط الضعف باش نخدم عليهم انا كونتربريز ونصححهم باش ما نبقاش نطيح في هذا المشكل هذا. دونك فوالا باغ اكزومبل ناخذ واحد مثال يعني انت يعني لونتربريز ملي كتشوفوا هذوك كلشي كيعرف هذوك لي كيستيونير يقدر يكون شي مره وقف عليك شي واحد وقال لك خويا شنو كيعجبك في هذا البرودوي شنو ما كيعجبك كذا. هذا كيستيونير كطرقوا لونتربريز باش يعرف هذا البرودوي هذا علاش ما كيتباعش مزيان باغ اكزومبل. دونك فوالا كيديروا هاد ستاتيستيك هاد الاحصاء باش يعرفوا البرودوي ديالهم واش هو يعني اشنو هما لي كوز اللي كيخلوه ما يتباعش مزيان ولا لي كوز اللي كيخلوه يتباع مزيان. دونك كتعرف هذوك لي موناس ولي زوبورتونيتي هذه غير ديال البرودوي قلنا مي حنايا خاصنا نعرفوا ديال لونتربريز كامله. دونك فوالا ابارتيغ البرودوي غادي نعرفوا حتى لونتربريز. دونك فوالا هادشي اللي خاصكم تعرفوا يعني كندير واحد l'analyse يعني diagnostic ديال l'entreprise. Les objectifs généraux peuvent alors être fixés. الفورميلاسيون دي بلان استراتيجيك كندير واحد الفورميلاسيون دي بلان استراتيجيك كندير واحد التشكيل ديال واحد البلان استراتيجيك يعني واحد البلان استراتيجيك اللي يكون ا لونغ تيرم كيف ما قلنا découle directement de la stratégie et en est la traduction directe sur le long terme يعني تكون واحد traduction sur long terme. دونك كنبدا كندير واحد البلان اللي هو كيكون استراتيجيك ا لونغ تيرم كنبدا ندير واحد لي استراتيجي اللي كيكونوا على المدى البعيد. Il définit les grandes lignes directrices ainsi que leur articulation en termes de moyens et de durée. Donc voilà كندير واحد كنعرف بواحد لي لين اللي هما كبار وكذلك كندير واحد articulation اللي كتكون هي كنحدد دوك لي مويان c'est-à-dire لي ريسورس يعني اللي غادي نخدم بهم ويعني كنحدد دوك لي ريسورس نخدم بهم سواء لي ريسورس ايما لي ريسورس فينانسيير لي ريسورس ماتيريال او ايماتيريال وكنحدد ديوري يعني المده شحال غادي تخصني يعني ديال الوقت باش انني نوصل لواحد لوبجيكتيف. هادشي كيعني ليا هنايا بالفورميلاسيون دي بلان استراتيجي. l'établissement des plans opérationnels هنايا l'établissement des plans opérationnels يعني هنايا كنابليكي هادشي اللي درت هنايا في الفورميلاسيون بعد ما درت واحد الفورميلاسيون هنايا هادشي راه مرتبط بعد ما درت الدياغنوستيك ديال لونتربريز ابري كيجي هاد الفورميلاسيون دي بلان استراتيجي. ولا بعد ما عرفت نقاط الضعف ديالي ونقاط القوه كنجي انني كنحدد لوبجيكتيف ديالي وكنعرف هذوك لي موين ديالي شنو هما اللي غادي تخصوني وكنعرف شنو هو الوقت اللي خاصني كندير واحد ايفالياسيون واحد التقييم يعني ديال الوقت اللي غادي تخصني ابري كندير واحد بلان اوبيراسيون اللي هو غادي نطبق هادشي اللي درت نطبق يعني نطبق هاد الماناجمنت هادي استراتيجيك هنا نجي نطبق هادشي بلان اوبيراسيونيل شي حاجه ابليكي. دونك فوالا سي ديرنيير ديفينيس les actions et les décisions à entreprendre dans le court terme pour atteindre les objectifs visés par le plan stratégique. Voilà. هنايا قال لك يعني هذوك لي زاكسيون اللي ديفينيتهم هنايا في البلان في الفورميلاسيون بعد ما درت الفورميلاسيون دي بلان استراتيجيك هنا غادي نجي نابليكي هذوك لي زاكسيون اللي درت هنايا وهذوك لي ديسيزيون اللي حطيت هنايا غادي ندير لهم لابليكاسيون دون لو كور تيرم يعني في واحد الوقت وجيز يعني خدام دابا انا كنجي كنابليكي وصلت الوقت اللي حددت فيه لوبجيكتيف مثلا على 4 سنين دونك وصل الوقت لا دات دونك خاصني هنايا نابليكي داكشي بور اتاندر لي زوبجيكتيف فيزي بار لو بلان استراتيجيك.
يعني باش نوصل لهذوك الاهداف اللي حطيت في ذاك البلان استراتيجي. فوالا. ومن بعد من هنايا كاين واحد الحاجه الاخرى اللي هي تخوازيام شوز، هي ديتيرميناسيون دي بيدجي. ديتيرميناسيون دي بيدجي سيتادير ايفالياسيون دي بيدجي. كندير واحد التحديد ديال الميزانيه، كندير واحد التقييم ديال الميزانيه، ديال يعني شحال غادي تخصني. سي لا تراديكسيون مونيتير دي زوبجيكتيف دي بروغرام داكسيون. دونك هنايا هي واحد كندير واحد ايفالياسيون مونيتير يعني ماليه، يعني كنشوف هذوك لي زوبجيكتيف شحال غادي يكلفوني ديال الفلوس هكذا، يعني هذاك ديال هذاك البروغرام داكسيون. دونك فوالا وصلنا دابا سالينا البلانيفيكاسيون. غنشوفوا لورغانيزاسيون. ركزوا معايا هنايا لورغانيزاسيون سي تري امبورطون، هي التنظيم. دونك فوالا نشوفوا التنظيم شنو كنعناو بيه، نتفصلوا فيه حتى هو. لورغانيزاسيون اي لا بارتي لا بلي فيزيبل دي ماناجمنت. يعني لورغانيزاسيون هي واحد البارتي هي لا بلي فيزيبل، يعني هي لا بلي كلير دي ماناجمنت. c'est-à-dire هي لا بلي كلير، يعني هي الواضحه بزاف ديال الماناجمنت. car elle permet de définir les tâches à accomplir, de les regrouper et d'établir des liens de subordination, de coopération et d'information. Donc l'organisation c'est très important. علاش؟ هي اللي كلير، لان هي اللي كتسمح لي بانني كنعرف هذوك لي طاش، يعني دوك المهام اللي خاصني ندير في l'entreprise, de les regrouper et d'établir les liens de subordination, donc voilà, et de coopération et d'information. La conception d'une organisation efficace nécessite la mise en place d'une structure bien étudiée. Donc la conception de l'organisation هو باش يكون عندي فعال كنحتاج لواحد ستركتور بيان ايتيديو. واحد ستركتور كيف ما شفتوا في ستركتور ديال ماناجمنت يعني في اس 1. دونك فوالا خاصني باش يكون عندي واحد لورغانيزاسيون، واحد التنظيم افيكاس، تاع واحد التنظيم اللي هو فعال، كنحتاج ضروري اوبليغاتوار لواحد ستركتور اللي كتكون مدروسه مزيان ديال لونتربريز. دونك فوالا لي فورم دورغانيزاسيون سون ديفيرس مي لو dénominateur commun que l'on parle retenir est la division du travail. Donc voilà, هاد les formes d'organisation sont diverses. يعني اش بيقولوا لنا بان هاد l'organisation، الاشكال ديال l'organisation انهم كيكونوا هاد سيستم très important اللي دوا عليها فايو، هي la division du travail، هي l'OST. OST c'est-à-dire l'organisation scientifique du travail، اللي هي المنظمه العلميه للعمل. هي كنديفيني يعني كندير واحد تنظيم مقسم يعني للعمل، غادي نشوفوها في لي زيكول ماناجيريال ان شاء الله. دونك فوالا اون بو نشرحها لكم اكثر. هي كل واحد كيولي يدير واحد الطاش ديالو بوحدو. واحد مثلا باغ اكزومبل كيركب مثلا عندنا حنا واحد لا سوسيتي او بيان لونتربريز اللي كدير الفابريكاسيون ديال باغ اكزومبل ديال لي فواتير. دونك فوالا لي فواتير غادي نمشيو لاتوري، غادي نلقاو واحد كيركب العجلات. دونك فوالا هذوك العجلات واحد كيسبق. دونك فوالا داكشي كيكون منظم. كيفاش هذاك اللي يركب العجلات؟ دونك فوالا خاصو بعد الكادر فغادي يركبوا العجلات. دونك فوالا ملي كيركب هو العجلات عاد كيجي واحد كيسبق، ماشي كيركبوا العجلات عاد كيسبق. دونك داكشي كيكون مرتب، يعني كل حاجه عندها هذه هي ديفيزيون دي طرافاي، كل واحد عنده الخدمه ديالو. بو لي ريبورتي اوتور دي غروند كاتيجوري سويفون اللي هما هادو. كيكون عندي واحد اورغانيزاسيون بار فونكسيون، يعني كيكون واحد التنظيم بار لا فونكسيون الوظيفه. il regroupe les tâches selon le critère de spécialisation. donc voilà. donc هاد الاورغانيزاسيون قال لك هي كتكون واحد لونسومبل دي طاش، يعني واحد المهام اللي كيكونوا حسب التخصص، يعني كل واحد التخصص ديالو. مثلا اللي كيركب العجلات راه كيركب العجلات اختصاصي فيهم، ماشي غادي نوض نعطيه سباغ ويدير باغ اكزومبل لي سباغ ويركب مثلا دوك الجاج. دونك فوالا كيركب هو العجلات فقط، خاصو يركب العجلات فقط، مكلفنا بالعجلات. علاش؟ لان الا بقى عطيناه مثلا العجلات غيركبهم بحدهم، واحد خاص عاوتاني كيجيب ليه العجلات حتى لعندو. دونك فوالا هو كيولي متخصص. ملي كيولي متخصص كيولي تقول لينا داك الطاج ديالو، يعني داك المهام اللي كنعطوه كيولي يتقنها ويديرها بواحد السرعه اللي هي سريعه. هنا فين كينفعنا في لونتربريز. هذه هي لو اس تي اللي كتعني لي في ديفيزيون دو طرافاي. راه سان مهمه حتى هي بزاف،
يعني كيولي كيجيب ليا، يعني كنعطوه واحد المهام بحدها باش يولي يتقنها مزيان وبواحد الكاليتي يديرها مزيانه ويديرها في واحد الوقت سريع. يعني ما كنشتوش ليه التفكير ديالو، مثلا كنقولوا ليه انت غادي تصبغ وغادي تركب الزاج وغادي تركب العجلات، لا، مكلف هو بحاجه واحده صافي، بحاجه واحده غادي يمونط ليا العجلات فقط seulement. Donc voilà, il regroupe les tâches selon le critère de spécialisation, c'est-à-dire organisation par fonction. Aucune organisation hiérarchique liée à cette structure repose sur le principe de l'unité. Le commandement énoncé par Henry Fayol. Donc voilà. هنا كيكون واحد التنظيم اللي هو تراتبي. كيفاش؟ يعني كل واحد وعنده التراتبيه ديالها. باغ اكزومبل كيجي واحد اللي عنده كتبازا هذه على البرانسيب، على المبدا ديال اليونيتي، ديال الوحده، ديال الكوموندمون اللي كان قالها علم بها هنري فايول. هادشي اللي بيقولوا لي هنايا. دونك فوالا، هي اش كتعني؟ كتعني ليا بانه مثلا غادي يجي شكون اللي خاص يجي الاول، خاص يكون الكادر هو الاول مقاد مسبوق، هو الاول، يعني هذاك اللي غادي مكلف فيا بالكادر بوحدو، عاد غادي يجي باغ اكزومبل مول العجلات، عاد غادي يجي باغ اكزومبل مول السبيغه. دونك فوالا، داكشي كيكون تيراتبي ايغارشي. Donc, l'organisation, l'organisation est étroitement liée à la capacité du manager de gérer son temps. Donc voilà, l'organisation هي liée عند واحد الريلاسيون بالقدره ديال الماناجر اللي ديجا شفنا بانه باش يجيري الوقت ديالو في لونتربريز. هذه هي l'organisation, c'est très important. Donc voilà. Après ندوزو la direction. La direction هي التوجيه. La direction est l'orientation, هو التوجيه والorientation et l'animation disons en vue de la réalisation des résultats. يعني التوجيه هو توجيه ديال هذوك الناس اللي خدامين في لونتربريز بهدف انهم نحققوا هذوك النتائج اللي هما اللي غادي يكونوا بوزيتيف، يعني réaliser le profit. Donc voilà. La direction vise ainsi à influencer positivement les membres d'un groupe de travail afin de s'assurer que les buts visés seront atteints. Donc voilà. لكن لا ديريكسيون التوجيه هو اللي كيهدف ليا بانه كيأثر ليا التوجيه بسبب التوجيه الماناجر اللي كان ضابط لا ديريكسيون. دونك فوالا بسبب هاد لا ديريكسيون، دونك هاد الديريكسيون كيأثر ليا ايجابيا على دوك الاعضاء اللي خدامين ليا ديال العمل اللي خدام ليا في لونتربريز، كلشي من الكونطابل من لي زومبلويي، يعني هذوك لي زوفري كلشي. دونك فوالا كيأثر ليا ايجابيا على هادوك على الريزلت اللي غادي يخرج عندي، داك البيت اللي حنايا منتظرينه، يعني داك لوبجيكتيف اللي حنايا منتظرينه. دونك فوالا كيأثر ليا. علاش ديريكسيون سي تري امبورطون، مهم باش تنجح عندي هاد الماناجمنت هادي. دونك فوالا هاد البروسيس هذا. Cette phase impose au gestionnaire d'avoir des compétences interpersonnelles. Donc voilà قال لك هاد الفاز هذه راه كتفرض ليا على دوك لي جيستيونير، دوك المسيرين، بانهم يكون عندهم واحد لي كومبيتونس انتربيرسونيل. اللي مازال ما عرفش لي كومبيتونس انتربيرسونيل رجع ليا البارتي ديال الماناجر اللي هي سي تري امبورطون. Il doit savoir communiquer avec tout ce qui ouvre à l'atteinte des objectifs. Donc voilà اللي هو اللي تكون عنده واحد المعرفه بانه كيدير واحد الكومونيكاسيون مع لي جروب دو ترافاي باش بهدف اننا نغياليزيو ديك لي زوبجيكتيف. il doit لي دونك فوالا كومونيكي. كيفاش غادي يكومونيكي؟ خاص تكون عنده الكاباسيتي انه يديريجي، يعني يديريجي اورينتي ليا داك الجروب، يعني يسير ليا الجروب، ويموتيفي يعني يحفزو، او على فان يونكوراجي يشجعو. بعد ما يوجهو خاصو يحفزو باش يدير لوبجيكتيف، عاد ابري غادي يشجعو على لوبجيكتيف اللي على ديك الطاش اللي داير. دونك فوالا انت كتجي كديريجي كتوجهو شنو خاصك دير شنو خاصك دير، من بعد خاصك تموتيفي. ضروري من الموتيفاسيون سي تري امبورطون انك غادي تحفزو باش يدير هذيك الحاجه. من بعد ما غادي يديرها دونك فوالا غادي تونكوراجي، صديق غادي تشجعو على داكشي اللي داير. دونك فوالا جيسبيغ يكون كلير. دونك فوالا على فان غادي نشوفو لو كونترول، غادي تجي المراقبه.
Le contrôle permet d'évaluer les progrès réalisés afin de les comparer aux objectifs. Donc voilà, le contrôle شنو هو؟ le contrôle هو اللي كيسمح لي انني ندير واحد الايفالياسيون، يعني ندير واحد التقييم ديال هذاك التقدم اللي حققنا في لونتربريز. يعني شنو هو الكونترول؟ الكونترول خاصنا ندير واحد المراقبه. دونك باش ندير واحد المراقبه خاصنا نشوف داكشي اللي يعني وضعت في البلانيفيكاسيون، وضعت في لورغانيزاسيون، وضعت في الديريكسيون، واش تحقق ولا ما تحققش، واش عطى الاوك ديالو ولا ما عطاش الاوك ديالو. دونك فوالا بعد ما انا موتيفيت هذاك الشخص وداك درت ليه الاونكو، يعني شجعته، ما غادي بعدا كان ما غادي نشجعو حتى غادي يكون بعدا قام ليا بداك الدور ديالو المهم. فوالا غادي نوجهو وغادي نحفزو باش يبدا، من بعد غادي يبدا دونك غادي يسالي المهام، عاد غادي نجي اونكوراجي. ولكن قبل ما اونكوراجي خاصو يكون واحد الكونترول. يعني شنو هو الكونترول؟ لو كونترول بيرمي ديفاليي لي بروغري رياليزي افان de les comparer aux objectifs. donc voilà غادي ندير واحد المراقبه، يعني ندير واحد الايفالياسيون، واحد المراقبه هذه الايفالياسيون، هذاك التقدم يعني اللي حققنا، واش حققنا ولا لا، ونقارنوا مع ديك الريزلطات، واحد هذاك لوبجيكتيف واش وصلنا حنا للوبجيكتيف ولا لا. او بلان ايطابلير اي دو redémarrer éventuellement. voilà داكشي اللي قلنا. des écarts entre le prévu et le réalisé. يعني هو كيكون واحد لا ديفيرونس entre la prévision داكشي اللي توقعنا et la réalisation. دونك فوالا بعد ما درنا واحد البريفي، واحد البريفيزيون، واحد التوقعات باننا غادي نوصلوا واحد لوبجيكتيف. دونك فوالا بعد ما كنغياليزيو وكنحققوه كنشوف كندير الكونترول وكنشوف واش تغياليزا ولا لا. هذه هي دي زيكار اونتر لو بريفي، كندير واحد لا ديفيرونس، يعني كتكون واحد الكونترول يعني على هذاك البريفيزيون اللي درنا. فوالا peuvent être dégagés qu'il s'agit de communiquer aux responsables concernés pour qu'une action correctrice soit entreprise. donc voilà هنا كنديجاجي كنكومونيكي هذاك الريسبونسابل اللي هو كيكون مسؤول على داك الشيء، وكنشوفوا داك الشيء اللي دار واش هو صحيح ولا ماشي صحيح، واش داك الشيء ترياليزي لي زوبجيكتيف ولا ما ترياليزاش. دونك فوالا هنا غادي نشوفوا نديروا واحد الريزومي هو البروسيسيس دو ماناجمنت. دونك فوالا غنديروا ليه ريزومي ديالو. premièrement la planification, établir les objectifs et déterminer les moyens pour les atteindre. donc voilà la planification هي كنétablir les objectifs، كنوضع دوك les objectifs وكنحدد les moyens، يعني c'est-à-dire les ressources اللي خاصني نخدم بهم باش نوصل داك l'objectif ديالي. après كتجي l'organisation هي structure les tâches. pardon هنا كاين واحد a circonflexe، يعني هي واحد structure les tâches et affecte les ressources pour atteindre les objectifs. l'organisation هي كندير واحد ستركتور ديال لي طاش، يعني كندير واحد الهيكليه ديال هذوك المهام اللي عندي وكنوزع هذوك لي ريسورس باش نحصل لواحد لي زوبجيكتيف. لا ديريكسيون بعد كندير واحد التوجيه، هي موبيليز ليكيب بور اريفي او ريزولتا سويتي، هي انني كنحاول ندير واحد موبيليزاسيون، واحد موفمون، كنحرك هذاك ليكيب عندي دو طرافاي باش انني نوصل لهذوك لي زوبجيكتيف اللي كنتمناو نحققهم. donc voilà à la fin كنديروا واحد الكونترول، واحد المراقبه هي mesurer le rendement et prendre les dispositions pour atteindre les résultats souhaités. donc voilà le contrôle يعني انني كنقيس هذاك الروندمون، يعني هذه سي تري امبورطون mesurer le rendement، يعني كنقيس هذاك المردوديه اللي درنا، يعني هذا الشيء بعد درنا 1 2 3. donc voilà كنقيس هذا الروندمون هذا باش انني ناخذ واحد الاقتراحات بانني بهدف انني نحصل على دوك لي زوبجيكتيف فعلا، يعني ديفينيتيفمون نحصلوا عليها. دونك فوالا الا بقيتي معايا حتى لحظه الفيديو ما تنساش دير لايك، سبسكرايب، شي كومونتير. دونك فوالا شكرا للمشاهده.